يمين تاني يمين تاني. هي فكره ان انت بتتعود على حاجه. النهارده يا جماعه حلقه جديده وحلقه مهمه جدا. معانا البطل احمد ميدو. ازيك يا كابتن احمد؟ ايه الاخبار؟ تمام. النهارده احمد ميدو هيفشخنا بطريقه تانية. طريقه جديده. كابتن احمد اكشن شويه. النهارده بحلقه اكشن بالظبط. هنتعرف على كابتن احمد ميدو وهنعرف قصه احمد ميدو، وهتبقى قصه انا بجد really excited. نفسي اعرف ايه القصه. وهنتمرن ايه يا كابتن احمد النهارده مع بعض؟ ان شاء الله النهارده هنتمرن بوكس. هنلعب جولات مع بعض، وبعد كده المت والسندباج، وبعد كده نلعب بعض. حلقه اكشن. اهم حاجه نلعب بعض. احكي لنا عن كابتن احمد قبل الحادثه. بص، انا قبل الحادثه كنت بطل عالم كيك بوكس وكونغ فو. جايب 2 اول عالم كيك بوكس، وجايب 3 عالم كونغ فو. سافرت ليبيا وتونس والصين السويد المانيا روسيا. بعد الاصابه لعبت بقى ملاحه، يعني لعبه اسمها الملاحه كده على كرسي، ان انا كنت بطل عالم قبل الاصابه، فعايز ابقى بطل عالم بعد الاصابه. نشرح لهم هنعمل ايه يا كابتن احمد؟ هيتمرن يعتبر زي بوكس. واضح ان النفس بتاعه رايح خالص. ده وقفت بس هو شكله كان بيلعب بوكس زمان وبيقول لك بطل. هنشوف البطوله دلوقتي. يلا بينا. يعني انت كنت بطل قبل تتمرن كل يوم الحياه. احكي لنا ايه اللي حصل لك بعد ما الاصابه حصل. بص، هو فكره ان انت تبقى متعود انك كل يوم تتمرن وكل يوم مسافر ومعسكرات حاجه، وفجاه هوب حادثه، قعدت في المستشفى سنه ونص حاجه. خلال السنه ونص ده حاجه من الاثنين، يا بتقع قوي يا بتقوم قوي. يعني امسك التايم بقى تيفو عشان ما تفشخش. ستارت. مني 1 2 1 2. ها يلا، ها تاني، يلا تاني، ها تاني، يلا ها. عايش بعديها اطلع افضل، فك في افضل بامب يا تاني، يلا ها. يلا ها. يلا تاني. كده اهو قوي. ماشي. يلا. طب فانا قلت الاصابه دي حاجه هترجعني، وهي فعلا رجعتني. بس بعد ما رجعت انا طلعت اقوى من الاول، ان انا سافرت بعدها. ممكن نقول لهم الاصابه حصلت فين ولا؟ هي الاصابه انا ضابط في الجيش، وكنت تمام. في سينا، وحصلت لي اصابه في سينا نتيجه الارهاب وكده، والحمد لله تغلبت على دوت. هم كانوا مفكرين ان اللي بيقع في الجيش او الضابط او العسكري بيقع، ما يعرفوش ان احنا بنبقى اقوى من الاول. فده اللي انا حبيت اثبته لهم، ان انا رجعت اقوى من الاول، ورجعت شغلي الحمد لله، وكل حاجه زي الفل يعني. قبل ما اجي مصر ما كنتش بعمل اي حاجه في حياتي. جيت بقى تمارين مع مش تمارين مع بني ادمين عاديه. مع متوحشين. شمال دبل. كانك بتضرب معايا شمال ويمين، اوكي. كانك انت بتضرب معايا، فاهم؟ يعني بضرب شمال وانت بتضرب شمال، فاهم؟ اضرب. ايوه، تاني اضرب يمين. مش كده. ماشي. ها. طب اشرح لنا بقى الستبس اللي انت عملتها عشان ترجع تاني بطل في الرياضه. ايه اللي انت عملته عشان تتخطى الدروب ده؟ بص، هي فكره ان الناس شايفاك انك بطل عالم بقى، وحصلت اصابه وظابط صاعقه وبتاع، وفجاه قعدت في السرير، فهم متوقعين منك انك وقعت قوي. فانت انك تثبت لنفسك دي ان انا ما وقعتش، فكان فيها تركايه. ان انا كنت لسه في المستشفى، وهثبت لهم ان انا مش قاعد على السرير. فكنت في المستشفى كل يوم بصحى الساعه 6 الصبح، اروح اتمرن في جهاز الرياضه بتاع الجيش، وارجع تاني اكمل العلاج بتاعي. وكنت مقيم في المستشفى مش في البيت اصلا. فلحد ما ربنا كرمني في البطوله، ان انا كسبت في مصر، وسافرت بقى بطوله العالم. كنت لسه في المستشفى برضه، يعني انا خارج من المستشفى سافرت بطوله العالم، ورجعت على المستشفى اكمل علاج، فاهم؟ اللي هو عادي جدا. عادي. كنت بتمرن فعلا في المستشفى وكده. فده كان اتنقلت، انا حسيت بيني وبين نفسي ان انا بعمل حاجه صح. ان الناس كلها مثلا التعبانه قاعدين في المستشفى، لا انا بروح اتمرن وارجع تاني. والناس اللي حواليك كانوا بيشجعوك ان انت تعمل ده، ولا طبعا كنت صعبان عليهم، ولا كان ايه بالظبط احساسك؟ بص، هو انا كنت باخد نظره كل واحد انا صعبان عليه، ان انا هقويه. يعني هوريك انا صعبان عليك، فانا هقويه. فده بدا يحصل معايا. هم شايفين ان انا وقعت، ففجاه شافوني ان انا بسافر بطولات عالم وبلعب العاب تانية، وكل يوم بلعب بطوله شكل وحقق فيها.
فخلاص انا دلوقتي بقيت هم الناس اللي يصعبوا عليا بصراحه. هم ناس ما شاء الله عليهم يعني، ومضيعين صحتهم، ولا بطولات ولا تمرين ولا حاجه. وانا الحمد لله قبل الاصابه كنت حاجه، وبعد الاصابه ببقى حاجه. فدي حاجه ليا انا وليهم يعني. انا دلوقتي ناس بتهيألي صعبانه عليا بصراحه، مش انا اللي صعبان عليهم. اوكي نايس. هي 1 2 3 هي هنعمل 1 2 بوم. يمين اه 1 2 شمال. شمال ماشي. ماشي يمين ماشي. كابتن تعلمني كل حاجه. لو ما ينفعش اضرب يمين وارجع اضربها افضل. تمام. 1 2 3 بوم. اوكي هو انا قبل العمليه بيجي لك دكتور كده نفسي يتكلم معاك قبل ما تخش بقى العمليه، نعمله فيها بتر وبتاع. فبيقول لي ايه، بيقول لي انت عارف انك تخش عمليه؟ فقلت له اه. قال لي طب وهتعمل ايه؟ فهو مش متوقع اللي انا هقوله له. فقلت له بص، وانا هخش العمليه هيحصل لي بتر، هخرج منها خلاص الحمد لله، هبدا افكر ازاي اقوم منها واتمرن والعب بطولات واسافر تاني. الكلام ده وقبل ما اخش اعمل العمليه. فبص لي قال لي بص انا كنت جاي اشجعك فانت اللي شجعتني. فانا اصلا قبل ما يحصل لي البتر وانا في المستشفى انا رسمت ان انا هقوم وهلعب بطولات واسافر. يعني انت شايف الفيجن، شايف؟ انا راسمها. عشان فجأة عملت كده كده ترس على بكره غير ما انوي. اوكي. واحنا في ماتش بلعب معاك، فجأة اروح جاي بقى بس عامل كده وافضل اخبط فيك يمين يمين يمين. انت بص تحت، ما ينفعش تبص على ايدي رايحه فين. هتلاقيني بقول لك برضه. اوكي ماشي يلا ماتش. يمين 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 ايه يمين تاني يمين تاني بعدها هوك يلا ايش تاني هنا ايش تاني بعدها هوك ايش كابتن احمد قوي جدا. يلا تاني هوك اطلع تاني هوك اطلع تاني هوك ايش تاني افر ايش بعدها هوك يلا افر هوك ايش تعبت. ايش مات. طب هنستنى منك ايه يا كابتن احمد؟ ان شاء الله عندي بطوله. انا دخلت لعبه جديده بقى، انا كل شويه العب كارير. ففي كارير ثابت اللي هو باور ليفتنج اللي هو بنش بريس. الله. عندي كان لسه في بطوله. لسه في بطوله فعلا. كنت اول مره اشارك والحمد لله رفعت 135 كيلو فده انجاز. فعندي بطوله ان شاء الله في شهر 4 كاس مصر باور ليفتنج برضو. عندك كام سنه يا كابتن؟ خيالك كام؟ خياله كام؟ 30 29 28 كام؟ 25 سنه. يلا يلا ها شمال تحت هنا. هي قبر يمين هي قبر شمال. ايوه نتعبوا شويه بقى ناخد حقنا. يمين عاش يا كابتن. انت بتحس بالمسؤوليه دي ان انت قدوه؟ بحس خصوصا في شغلي ان انا ببقى ماسك عدد كبير وانا واقف بطرف وفي الصحراء معاهم وواقف، هما بيريحوا وانا واقف برضه يعني. انا واقف مراكب طرف صناعي في الشغل وواقف وانتوا بتتعبوا وبتريحوا وترجعوا لي وانا واقف لكم. في التمرين هنا برضه في البوكسنج الناس اللي بتمرن معاها بتتعب ويهنجوا وانا برضه معاهم عادي جدا يلا شغال. ده بيخليك اقوى من جوه. ده بيشجعني اكتر والبطولات دي بتشجعني اكتر على نفسي. يعني انا ما ينفعش اعيش من غير ما يبقى عندي بطوله، لدرجه ان انا بلعب 7 8 العاب فاهم. اخلص دي اشوف ايه اللي عندهم البطوله دي اتمرن لها ان شاء الله. اخلصها اشوف بطوله ايه تاني اروح اللعبه دي اتمرن لها ان شاء الله. انا بجي على ماتش دلوقتي بودي بس، فمفيش وش كله بودي وزي ما انتم شايفين محددين.
واحده بقى ورا واحده. انا حتى حاولت انط الحبل برجل واحده. الموضوع صعب شويه. الموضوع صعب يعني انا مش قادر استوعب. هي فكره ان انت بتتعود على حاجه ايا كانت بقى صعبه سهله، فانت بتتعود عليها. مجرد ما بتتعود عليها وتكون حابب الموضوع نفسه هتجيب معاك. انما لو انت بتتعود عليها ومش حابب الموضوع انت مش هتعرف تتاكد فيه. يعني انا نط الحبل عادي ده حاجه، انك هتشكل بقى فيه الموضوع صعب شويه، فانت لو حابه بتجود. معاك يا فوق. نضبط. يلا نشكل. هنجرب بالشمال، لو ما عرفناش هنجرب باليمين، لو ما عرفناش نقعد في البيت. تقول ايه لاي حد بيمر بالموقف ده او يعرف حد بيمر في الموقف ده؟ يعني قول للناس الاول لو في حد قريب منهم بيمر بالموقف ده يتعاملوا معاه ازاي؟ ده اول رساله. بص، هو اول رساله لما تلاقي حد في الموقف ده بتتعامل معاه بطريقه معينه جدا. ما ينفعش تحسسه ان هو صعبان عليك، لا حسسه ان عادي هتقوم وتكمل. انما لما اقول لك معلش وربنا هتبقى قوي لا الكلام ده ما بيجيبش من الاخر. لا انت زي الفل يا عم واتمرن يلا وعادي يلا عيش. أيوة فاهم؟ دي بتفرق جدا. يعني لما تحسسه ان هو صعبان عليك، فهو لا انا بصعب على الناس فبتاثر فيه. ايوه لا حسسه عادي. يعني انا النهارده بجد انا نسيت ان كابتن احمد مصاب. بجد من الضرب لا انا نسيت وباخدها فاهم. فدي حاجه. الحاجه الثانيه بقى الناس اللي اتصابت، يعني اول حاجه دي حاجه بتاعت ربنا، فربنا بيحطك على قد قوتك في اختبار. الله. فحاجه من الاثنين بقى، انت في الحاله دي وقت الاختبار يا اما هتؤمن بربنا قوي وتكمل، يا اما تقول اشمعنى انا دي هتوقعك مش هتخليك تطلع لقدام. فانا الحمد لله لما اتصبت قلت الحمد لله، بس الحمد لله بتفرق من الحمد لله من قلبك. الحمد لله رضا. انت راضي فربنا هيكرمك. راضي كلمه مهمه جدا. طبعا لازم تبقى راضي. لو انت مش راضي والحمد لله بقى اللي حصل، لا انت من جواك مش هتعمل حاجه، ربنا مش هيكرمك عشان انت ما رضيتش باللي ربنا عايزه. يعني انا كنت بلعب حاجه قبل ما اتصاب وبطل في حاجه واحده او حاجتين، دلوقتي انا بطل في 7 8 حاجات. فدي حاجه ربنا كرمني بيها عشان انا كنت راضي. فالرضا ده اهم حاجه طبعا، اهم حاجه الرضا. ربنا يخليك يا كابتن احمد، ربنا يخليك. وان شاء الله تفشخنا كتير. ان شاء الله. عايزين بقى نتمرن معاك في كل ال7 رياضات دول. انا جاهز. بس يا عم انت بتتمرن انت.